عندك الساعة ليش إيه. تبيعها؟ لا، ما تبيعها. بالنقد. ما عمي. هاي لي. ساعة السيد هاي عندك، امانة الله، هاي 10 دفاتر هسه ادفع لك اياها. والله بالمليار. عمي، قسما بالقران انا ابو حوراء ومعروف عني، هسه حاليا الك وصل 20 دفتر نقد. لا. ها. هدية. حتى انت تعرف بهاي الامور. والله ما إيه. هدية ما تعرف تنفع. بهاي الامور يعني. سيد جلال، تعال دنا يمنا. لا، الهديه. يجون هنا. هذا الرمز السيد، هذا الرمز السيد، هذا هو ابو العراق. اكيد، فبعد الهديه من عنده صعب تنباع. فهاي الهديه مالته. يزعل، يزعل. شردناها. يزعل سيد. عم ردناها للبركه. هي بركه بعد يمنا. بركة البيت. آه. بركة البيت. الله يحفظك. ويعرف انك تجيب اسمه؟ يعرف، تدري ابنه شو اسمه الكبير؟ ابن ابني؟ لا. ابني اسمه سيد مقتدى محمد. ما شاء الله. بالجنسيه. الإنسان. ولا.